السلام عليكم. غاشي بنيكيل والقبائل المجاورة. اليوم حنا في تندرارة وجينا لواحد البلاصة اللي هي معروفة في تندرارة ومعروفة عند بنيكيل كاملين، اللي هي مدفون فيها واحد الوالي. هذا الوالي هذا سميتو بختو، او كما كيعيطونا السكان القبيلة هنايا سيدي بختو. هذا الوالي هذا منين؟ ايا نروح نوريكم. هذا الوالي هذا هو ينتمي الى قبيلة سيدي علي، وكما نعرفوا هذه المقبرة هذه عندها تاريخ كبير لان مدفونين فيها جوج ديال القبيلات، قبيلة بنيكيل وقبيله ولاد سيدي علي، واللي هو اللي كان كيبين بان قبيلة ولاد سيدي علي وقبيله بنيكيل كان بيناتهم واحد التماسك او واحد الاخوة. وكما نعرفوا قبيلة بنيكيل هي تحترم جميع قبائل المملكة المغربية، وحتى القبائل الاخرى كيحترموا قبيلة بنيكيل اللي كيلقبوها بالعرش الخضر. هذا الوالي هذا هو من قبيلة ولاد سيدي علي، او اللي كما نقولوا هو من قبيلة ولاد سيدي علي. وهذه المقبرة هذه مدفونين فيها حتى ولاد سيدي علي. وما غادي تستناونا فيديو طويل ان شاء الله مع واحد السيد اللي هو سميتو محمد الخريصي من قبيلة ولاد سيدي علي، اللي غادي يشرح لنا على الوعده كيفاش كانت وعلاش توقفت الوعده ما بقاش كتندار تندراره وبزاف ديال الامور. تسنانا في فيديو ان شاء الله طويل، هذا غير مقتطف شوية وصافي. منين جاوك بابا وياك جيراني، نبقى زي يخلب داب هميتك ورضة العباد، يا انت قلت خدامها يعز شريك الفاني، يلا ياتي سلطان ما يديروه معاك العباد، ينتجك المر.